هاي زعما المنتخب ربح بنتيجة 6-0. والله منطق ماتش هذا راه كون جينا غير الفرقة ديال اللي كيغنيو فيها وابا جدي وابا جدي يربحوهم. جديدة فرقه القسم الثاني ربحوهم. تيقناك والله لا طاقت فيك انا، لا حتى اللعابه لا حتى داك الجمهور اللي كيشجع، والله ما نطيق فيك. الا ما شفت الكاس هاي على الكعبي، هاي على الكعبي، ضيعتها زعما ضيعتها، كنت غنمارك. عارف تكون جنوب افريقيا ولا تكون شي فرقه من دول شمال افريقيا، ولا نوليو باغينا بيت واحد ما لاقينو. هاي على عز الدين، هاي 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 على المعايزه ديال المغرب الكاب. هاي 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 تشوف البيت كي داير. هاي على ايوب، هاي ويلي ضيعها زعما. هاي ترى ما لقاش الفرصة والله لا طقت فيكم وكورتكم والله ما نطيق فيها. انتم بالي شحال دابا ما وصل؟ 3 لا جوج كعبيت والاخر والله ما نطيق، والله لا طقت فيكم انا وما شفت الكاس ديال افريقيا نديو. هذاك الجمهور اللي معاكم والله ما نطيق فيه، راه كينفخ لكم سميتو النفاخه بزاف. انا ما عنديش مع داكشي، انا عنديها مع الكره نشوفها، نشوف الكاس. بغيتو نطيق فيكم بالنتيجة ديالكم نشوف الكاس. بقات في القجع حاضر وسميتو هاي القجاع وهذاك اللي حداه كان وزير التربية الوطنية. والله لا طقت فيكم الاحتياط. هاي على السي ايوب، هاي على السي ايوب، اي صلي اخويا السي ايوب، والله لا طقت فيك ودي السي ايوب وما نشوفك تجيب la Coupe d'Afrique. شوف هاد اللعابه كاملين باش نطيق باللي ان عندنا منتخب وعندنا لاعبين la Coupe d'Afrique، واللي كيطيق فيهم خويا شغلك هذاك. انا ما كنطيقش، ما نبقايش نطيق. شحال من مرة تمين غاديين باش نجيبو la Coupe d'Afrique وضيعنا، ودابا منظم في بلادنا وغادي نضيعو. غيدور علينا الاعلام، عندكم منتخب، عندكم منتخب، عندكم واعر. ناري سفيان بن رحيم الجماهير، هاي هاي سفيان يلاه دخل مع اللمسة قال لك ماركا. كلشي تاني عندنا سفيان بن رحيم، عندنا دياز، عندنا زياش، عندنا بونوغ، وعندنا عندنا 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 في الاخر دخل البنين جري علينا. والله لا طاقت فيكم ولا مشيت كاس افريقيا la Coupe d'Afrique في المغرب نديو.